With devils, I'm a rebel. Big city goth bitch, I got several. Bitch, I fuck with devils. هلو شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله زينين. رجعنا لكم بفيديو جديد، وقبل لا نبدا الفيديو خلي لايك واشترك بالقناة وفعل زر الجرس حتى يوصل لك كل شيء جديد. حبايب قلبي، رجعنا لكم بهذا الشرح. طبعا شلون نحصل على باكجات وبدلة خرافية، بس البدلة مؤقتة. طبعا ال package الاول شلون نحصله؟ مثل ما تشوفون نروح للحدث بدون ما نفعل VPN، ونجي على محدودة المدة للغاز. طبعا ندخل على الغاز. طبعا هاي بدون VPN. هذا ال package الاول مثل ما تشوفون هسه عندنا 8 قطع صارت مال الالغاز للهدايا. فندوس على ال package، مثل ما تشوفون لقد حصلت على package، سيتم ارسال مكافأة عبر البريد في اللعبة. المهم نروح للبريد، خلينا نشوف وناخذ ال package. مثل ما تشوفون شباب هذا حصلنا على ال package. طبعا الطريقة الثانية للحصول على الباكجات والبدلة الخرافية لازم نحول على VPN دولة روسيا. خلينا نروح نحول على VPN ونرجع لكم. ورجعت لكم شباب بعد ما حولنا على VPN مثل ما تشوفون على دولة روسيا. نجي ندخل على الحدث، هنا ندخل على مكافآت تسجيل الدخول في العطلة الصيفية. طبعا يقول لك تسجيل الدخول يوما يعطيك هذا ال body الاوبو رينو اسمه، تسجيل دخول 3 ايام يعطيك هذا شو اسمه ال RP مال RP، ويعطيك XP تسجيل دخول 4 ايام، تسجيل دخول 5 ايام يعطيك هذا ال package البوبجي، يعني مو package، العفو، package classic، package بوبجي. بالتسجيل دخول 5 ايام راح يعطيك هاي البدله اللي اسمها جراد البحر، مجموعه جراد البحر وياها ال skin مالتها مال الراس. طبعا تسجيل دخول 7 ايام يعطيك هذا ال package هم بوبجي، يعني تحصل على باكجين وبدله مؤقته لمده 5 ايام. هاي طبعا هذا تسجيل دخول اول يوم يعطيني هذا الطرف، اخذت نقاط الخبره. فشباب اللي هنا ينتهي الفيديو، اتمنى نال اعجابكم، لا تنسون اللايك والاشتراك بالقناه وباتشين جديد على القناه وتفعيل زر الجرس. اشوفكم على خير، كان وياكم عموري من قناه بيشو، باي باي.